تحضيراتي للعيد، ويلا خلينا نبلش. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا خلينا نبدأ. أول شي رح فرجيكم طقم العيد. هاي طقم العيد، أحلى طقم كريم. أول شي هذا البنطلون مط واسعة ومن هوني مغيطة، هون في زرار كتير حلو، وهون من هون في جياب، وهون كمان كتير حلو باللبس. رح فرجيكم اياه أول يوم عيد. من تحت واسع، هيو كتير واسع، حلو كتير في اللبس. حطيه هنا يا ماما زي ما شايفين. كل عام وانتم بخير. وهلا رح فرجيكم الطقم. الطقم لا، هو كله طقم، هذا القميص يعني يا ماما هو طقم كامل زي ما انتم شايفين. هذا القميص ومن هون كتير يعني موطو كتير حلوة، وهون كمان في ربطة، وهون في زرارات كتير حلو. وهون زي ما انتم شايفين بتلبس فوق هذا يعني بتلبس فوق القميص. كتير حلو في اللبس، مشجر عليه هيك وله ربطة هنا. وريهم يا ريم. مرتبط، ومن هنا مغيطة هيك نظام ومن هون مغيطة. موطي كتير حلوة، مثلث زي السبعة. اي من هنا حلو كتير. شو تاني يا ريم بدك تفرجينا؟ فرجيكم. هذا زي تاع ليان واليسا. اللي ما شافش فيديو مشتريات ليان وفيديو مشتريات اليسا روحوا تابعوه يا جماعة. شو تاني يا ريم؟ وكمان اشتريت هاي الساعة. الله. برضو على لون الطقم، بس ورينا كتير حلوة. حطيها نشوف. حلوة فخمة كتير. وكمان اشتريت هدول البوكال برضو للزينة على نفس لون الطقم. الطقم. ايوه يا جماعة شايفين. واشتريت كمان هدول الاسوارات، فتحتهم ريم وقصتهم، كانوا في مبكتين حلوين يا ماما، حطيهم برضو على نفس لون الطقم. شو تاني يا ريم؟ وكمان اشتريت هاي البوكلة زي نظام برضو شبرة عشان لون الطقم. لما اعمل عقص لفوق بربطها وعد يعني، او نفس تسريحتك الحين تعمليها لورا. حطيها شوف، حلوة. شايفين؟ واشتريت كمان مشط برضو على نفس لون الطقم، لازم تطقم نفس اللون. واشتريت كمان مرطب للشفايف برضو على نفس لون الطقم، بس مايل على حطيه الأخضر. وريني يا ماما، على شكل صوص. ايوه حلو كتير، كتير حلو. وريني افتحيه من جوا نشوف لونه. لونه زي الفسفور. حلو. شو تاني يا ريم؟ اشتريت كمان هذا العطر برضه على نفس لون الطقم، اصفر، بس كتير ريحته حلوة كتير. بشممكم اياه. ريم بدها تشممكم ريحة العطر. وريني. كتير حلو. واو سكرية جنين. كمان يا ريم؟ واشتريت كمان هاي النظارة لونها ازرق بس كتير حلوة في اللبس، رح افرجيكم اياها. هيها على لون هاي، حلوة كتير. وريني يا ريم حطيها. وكمان دائرة، هي ما اشتريت مربع. وش كمان؟ وبرضه اشتريت اخر اشي لعبة العيد. اشتريت طبعا جوال، هون في اسد وزرافة وفيل، وكمان كان جاي معاه نظارة برضو على نفس لون الطقم، كتير حلوة. ونظارة طبعاً. ريم اختارتها، عجبتها واختارتها اللعبة هاي. رح افتح لكم اياها تشوفوا. نفسها تفتحها، قالت غير افتحها قدام الكاميرا. هاي النظارة حلوة كتير. وبرضه الجوال ركبت الحجاب، كتير حلو. لا كمان النغمة اللي بعديها. وريني. في نغمة تانية. هاي النظارة شايفة الدنيا أزرق. هاي النظارة. هاي ريم لبست النظارة يا جماعة. كتير حلوة النظارة. حلو. وهدول كانوا مشترياتي للعيد، إن شاء الله يكونوا عجبوكم مشترياتي للعيد. وإذا عجبوكم لا تنسوا لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وكل عام وانتم بخير. عيد سعيد. عيد سعيد. واحكي لهم انه الفيديو اللي وراه واستنوا فيديو آدم مشترياته للعيد. والى اللقاء.